اول خطوه هنعملها هنجيب الصينيه بتاعتنا او الحله بتاعتنا، ورق الزبده، ومعانا المقص بتاعنا. هنقطع ورق الزبده ازاي؟ عشان الناس تقول لي ما بعرفش اقطعه، ما بعرفش اعمله دوريه تحت. بقيس على اول الصينيه او الحله بتاعتي اهي، واجي هنا اهو تمام في اخرها خالص، واقوم ابدا ايه بالمقص كده وبقطع. خلاص كده انا كده علمت عليها اهو. باخدها بقى بالراحه كده واتنيها، وبقطعها ايه خط مستقيم كده اهو. كده يا جماعه احنا قطعناها ايه مستطيله اهي تمام. هنيجي بقى هنا اهو ناخد الصينيه الحله بتاعتنا او الصينيه بتاعتنا، وابدا اخد طرفها من اول هنا اهو كده اهو تمام اهو، واعملها اتنيها ايه مربع كده اهو. هاتني ايه مربع كده على قدها بالظبط. خلاص كده هاخد المربع ده كده واقسمه نصين. ده عندي يا جماعه كده، ده عندي مربع اهو. هدوره ازاي بقى؟ خلاص كده يا جماعه مع مربع عندي اهو، باخده بقى واعمله كده، بتنيه كده اهو بالظبط على بعضه كده اهو اهو، واتني برضك مربع كمان اهو. خلاص كده واعمل كده اهو. خلاص واعمل كده. خلاص يا جماعه اهو، وابدا ايه هشيل الزيادات بقى اللي هنا دي اهي. خلاص كده شايفينه عامل ازاي؟ وقلب الايه الحله بتاعتي كده، واجي على نصها واقوم حاطط عامل كده اهو اهو. شايفين النص بتاعها اهو، اعلم هنا كده واعمل كده، وابدا ايه اقطع بقى كده. خلاص كده اهي، هبدا اعملها بقى كده اهو، واخد كده اهو، بقت ايه دايره مظبوطه عندي اهي بالظبط على قد ايه الحله بتاعتي اهي. شايفين يا جماعه عامله ازاي؟ تمام كده. دي اول حاجه هنعملها. تاني حاجه بقى هنعمل الجوانب. باجي اشوف الحله بتاعتي اهي او الصينيه تمام، واشوف العلو بتاعي اللي انا عايزه اهو. خلاص كده بتني من هنا كده اهو، انا قست اهو عليها اهي عشان عايز علو ايه الحله، عشان لو هيعلى معايا مفيش مشكله، يبقى سهل ان انا اخرجها من الصينيه بتاعتي او الحله بتاعتي اهو كده اهو. واقطع ايه برضو بالمقص كده اهو اهو. اهي يا جماعه كده بقى شريط عندي اهو، باخده بقى واقوم عامله كده اهو اهو تمام. طبعا في حته صغيره عندي فاضله اهي اهي شايفينها، باخد لها حته على قدها من اللي احنا كنا قاطعينها ايه من الاول اهي كده اهي، واخدها اقطعها، قيس عليها كده واقطعها كده اهو اهو. بقى احنا كده خلاص ده مش محتاجينه كده. احنا عملنا ايه بالظبط على قدها اهو اهو كده وكده اهو. شايفين يا جماعه كده اهو بكل سهوله. ولو احنا عارفين ان ورق الزبده بتاعنا ضامنينه ان هو فعلا خامته كويسه، ما ندهنش سمنه ولا زبده ولا اي حاجه، زي ما هو كده يا جماعه هنصب فيه. شايفين اهو، ومش هنلزقه باي حاجه، هي الكيك نفسه او العجينه نفسها هتزقه هتقفل الدنيا معانا.